عواصف رعدية وأمطار الآن تتقدم من اليوم الجمعة 5 من شهر آب، حيث الآن عواصف رعدية تؤثر على منفذ طريبيل غربي محافظة الأنبار من اليوم الجمعة 5 من شهر آب، حاليا عند الساعة 4 عصرا. ويتوقع أن تتقدم هذه العواصف الرعدية خلال الساعات القادمة نحو مناطق الرطبة، ولربما تتقدم نحو القائم حسب إن تطورت هذه العواصف الرعدية، فإنها ستتقدم إلى الرطبة. لكن حاليا هذه العواصف الرعدية تؤثر على منفذ طريبيل غربي محافظة الأنبار، ويتوقع أن تتقدم إلى مناطق الرطبة. وإن وجدت أي تحديثات في الساعات القادمة أو تحولت إلى تغيرات أو تتقدم إلى محافظات الوسطى، سنقوم بنشر ذلك إن حدث ذلك. لكن الآن هي تتأثر على مناطق الغربية وأمطار على منفذ طريبيل. هذا والله أعلى وأعلم. تقبلوا تحياتي، كان معكم الراصد الجوي عباس السلطاني. لا تنسوا أن تخلونا لايك ومتابعة ومشاركة للفيديو.